أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.